عايز اقولك ان ده اول فيديو ليا من فتره كبيره جدا، اول فيديو جديد يعني. فلو انت حابب ان انا اتكلم في موضوع الحلقه اللي جايه، يا ريت تسيبولي في التعليقات وان شاء الله هقراه. شكرا. السلام عليكم. السلام عليكم. في آية في القرآن الكريم بتقول: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. عمرك سألت نفسك يعني إيه ضنك؟ أو يعني إيه إن أنت تعيش عيشة ضنك؟ في الوقت اللي أنت بتبعد فيه عن ربنا بتكون أنت أكتر عرضة للكسر، ظهرك مش مسنود وجواك هش وضعيف، قلبك بيضلم قبل عيونك. سهل جدا إن أنت تخضع لأحزانك وتنكسر وتنسحب منك نعمة البصيرة واحدة واحدة، ويتسلب منك الرضا والراحة شيئا فشيئا، تلاقيهم شوية شوية بينسحبوا من حياتك. هتلاقي نفسك كده بتعاني من عدم فهمك لأقدار ربنا سبحانه وتعالى وترتيبها وحكمتها، هيقل إيمانك وتسليمك بيها مرة بعد مرة. والمشهد ده بيبقى صعب جدا عليك، وضبابي صعب جدا عليك ان انت تشوفه كامل او للآخر. ما بيكونش عندك صبر ولا امل في اي خير جاي، دايما متشائم. الغفلة غير ان هي ذنب عن كل وقت سايب فيه فرض من فروض ربنا وذكره، الغفلة في الاساس اصلا مش هتزيدك غير ضعف وهم. ولو انت هتبدأ دلوقتي او هتندم، اندم بس على كل وقت كنت انت فيه بعيد عن ربنا، عن صلاة انت ضيعتها، عن وقت سمعت فيه اغاني بدل ما تقول سبحان الله وبحمده 100 مرة وتتمحي كل ذنوبك، زي ما الرسول عليه الصلاة والسلام قال: من قال سبحان الله وبحمده في يومه 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. اقرا قرآن بدل ما انت عمال تجري على منشورات بتاعت الفضايح والتهييس على الفيسبوك والفيديوهات اللي هي بتخلي قلبك يموت يوم بعد يوم. استغفر ربنا كده 1000 مرة في يومك، اعمل خير وما تتكلمش على حد ولا تغلط في حد. خلي بالك، اللي في الغفلة أصلا مش بيبقى عارف ان هو في غفلة ولا حاسس، عشان كده اسمها غفلة، عشان كده هو في تايه في غيبوبة مش حاسس باللي بيحصل حواليه. بس يمكن ربنا حط الفيديو ده قدامك علشان لسه عايزك تقرب منه، علشان تعرف انت فين بالظبط. ربنا دايما قريب ومجيب وغفار، ما تكونش انت بقى بعيد وما تكتبش مصير ليك في عذاب ما تقدرش انت تستحمله ولو جزء حتى من الثانية. خلي حياتك في جنة أبدية منورة بنور ربنا سبحانه وتعالى، وعد الكام سنة اللي انت عايشهم دولت في رضا ربنا وذكره وطاعته. فاللهم ثبتنا واهدنا واسترنا وارض عنا برحمتك وفضلك يا رب العالمين. عايز اقولك ان ده اول فيديو ليا من فترة كبيرة جدا، اول فيديو جديد يعني. فلو انت حابب ان انا اتكلم في موضوع الحلقة اللي جاية، يا ريت تسيبولي في التعليقات وان شاء الله هقراه. شكرا. السلام عليكم.